يومكم سعيد كالعادة للأختي وسيدي خويا وصحة قهوتك. يا خويا ليش قال لي صدقني كما نحكي لك راني ساعات كي نرقد ولا ندري، قال لي ضرب من الأحلام ولا غيرها، ما راني نسافر راني نمشي لبلايص راني نحوس. قال لي يا خويا ما فهمتهاش بلا عندك شي في عليها فكرة. كالعادة مواطن نرجع باش نعملوا درشة خيان مع بعضنا، فهمت ولا؟ ووجهة نظر ربما تنفعك، واللي عنده فكرة ماذا به ينورنا كما نقول، فهمت؟ قبل ما نحكي على هذه نذكر قبل في الببليسيتي ايش قالها. قالها يا حبيبتي إني أراك وقد صنعت من نفسي مادة الخيال. من نفسي مادة الخيال. سوفون كي نحلموا غادي فين يصير الخيال، فاهم؟ نستعملوا الخيال كل يوم، أما أكثر منها الأحلام السعيدة في الخيال. والحلم من غير ما نقعد نعمل لك درس، قالوا في العلم الحديث الحلم اللي تحلمه حياة كاملة، فك الحلم هو مجرد جو 5 ولا 6 سكوند، فهمت ولا؟ معناها الكل حكاية في المخ تتلعب، سينابس في نورون يخدموا خدمتهم. لكن زادا في الأحلام ديما نقولوا كوم سا غاست ان ميستير، فهمت ولا؟ كارل جوستاف يونغ وفرويد وكل فسروه بطريقتهم هما، فهمت؟ الأديان زادا فسرت الدين بطريقتها ما بين الرؤية والاستخارة وكل الحكايات هذوكا. ومن هالرؤية هذا باش نختاروا رؤية باش نحكيوا عليها على الخيال، على الخيال والأحلام بصفة عامة، فهمت؟ قلت لك كيفاش باش نبدا لك الهضرة؟ الخيال. نرجعوا لحكاية السيد اللي يمشي يسافر الحق، هاك العام، فهمت ولا؟ وتغرمت بقى الحكاية هذا، تغرمت شوي بون بما اني كالعادة قلت كذا عينين هازز في عينين طفل صغير ما زلت نشوف العالم كيس نكتشف من الامور هالحليلاتهم هذوما، هاك حكاية توسكاك الفواياج استقال وكل. من هاك الابحاث صحت بامرأة، امرأة هي وراجلها دي كنديان جو كروا اسمها ان ماري جيفودون، تلقاوها على الانترنت. عطات الفكره باش خذيت شويه كتب لنا باش نعرفوا شنو هي الحكايه هذه. ايش تقول سيدي خويا ولا اختي؟ الكلنا نعملوا سفريات في الليل، الكلنا نمشيو للبلاصه اللي باش نحكي لك عليها. تبقى كل واحد من منطلق المعتقد نتاعو والدين نتاعو وفكره وكل شيء كيفاش يفسرها. احنا باش نحكيو فيها قالوا بنظره يونيفرساليست، فهمت؟ تصير للناس بكلها. سوفون كي باش نرقدوا ا مومون دوني يقول لك لو مومون اونتر لو سوماي، فهمت ولا؟ إلي في ما بين النوم سوفون نحنا نغطسوا ديكو نعيشوا الاحلام وكل، لكن سون سو روندر كونت. ساعات تفز في الصباح تتذكر حلمتك، وساعات تفز في الصباح ما تتذكرش حلمتك. لكن ثم ناس اكل مومون ما بينك قلنا ليفي هذاك اي لو سوماي يزاريف، فهمت ولا؟ ا كونترولي لو كور استرال نتاعهم. ديكو كي تصير لهم اول مره يخيلوا اليه فتره اللي باش يرقد فجاه وكانه الحل روحه يلقى روحه خارج من بدنه او بدنه خارج، يشوف في روحه راقد في الفرش، فهمت ولا؟ يشوف في روحه راقد في الفرش لكنه هو واعي اللي هو موجوش فك البدن هذاك. اي افيك لو طون يزاريف ا ميتريزي التكنيك هذه، يوليو يعملوا يبروفوك لو فواياج استرال. نشوفوا شنو حكايه هالفواياج استرال. قبل كل شيء خلينا نتفاهموا في حكايه هذيك يصلح رايك. الانسان كجسد ماهوش مجرد 5 حواس، ماهوش كما يتصوره لك الانسان الحديث لو دوغم دو لا سيونس مجرد كتله من الموليكول دي زونزيم نورون سينابس قلنا، فهمت؟ هذاك يكون الانسان. ما يحرك لي زونزيم لو غرابان دي موليكول هو سو كون ابل لا كونسيونس. سي ان شون فيبراتوار اي انرجيتيك، جسد. ديكو وقت اللي يخرجك سو كون ابل لا كونسيونس او الانسان يشوف روحه وكانه خرج من بدنه، هو تو سامبلومون هاك لا كونسيونس اللي في الجسد هذيك تخرج وتتشكل في جسد، تتشكل في صورة الجسد. ce qu'on appelle la conscience, elle prend la forme du corps physique. أما هو الأصل c'est un corps énergétique. Le corps énergétique, une fois elle change de vibration, et ben elle monte dans un autre plan. هالبلان هذا يسمى le plan astral. ايش يصير فيه؟ حاول فقط تخلش باش نحكي لك سيدي المستمع. كي قلت لك فك اللحظة هذيك هي ذور لها رقدت، لكن هي لا كومونسي لو فواياج. لا كونسيونس كي تخرج تولي كما يقول فيها، يقول لك سي ليكسبونسيون دو لا كونسيونس. لكن لا كونسيونس اذا كان خرجت من الجسد او الحبس نتاع الجسد تولي هي كل شيء. مثلا نقولوا نحن في بيتها خرجت لا كونسيونس نتاعها
فهمت، واصبحت هي كل شيء. كما نقولوا فك الفاز الاستخال هذيك كما نقولوا غزرت فوق الطاوله ثم كاس ماء. اي بيان سيدي خويا ولا اختي حسب الفهم هذا، سيت كونسيونس تولي هي بيدها الكاس وتولي هي بيدها الماء، ال دوفيان لو تو، تفهم فيه ولا؟ مثلا تحب تمشي تشوف حد يعيش في استراليا ولا امريكا نابورت كي، فك البلون هذاك elle se déplace à la vitesse de la pensée معناها. سي بور سا نقول لك اجا نحكيو شنيا لا بونسي منين تجي، شنو هو الفورما نتاعها، شنيا لا ناتور نتاعها، سو كال فيتيس. هذا مهل سو جور دو سوجي خلينا نتخيلوا ان ثما دوتر بلون. اي او دولا دو بلون استرال، شكون يقدروا يمشيو من هالبلون هذا الاسترال؟ ناس تعمل اكثر ميديتاسيون وناس مامنه قلنا لو سوفل فيبراتوار كوسميك. او دولا ثما دوتر بلون كوسميك، سكون ابل لو كوسميك. نتمنى تكون فهمت شنو هالفواياج استرال. بالله نحل قوس صغير باش نحكي على حكايه اخرى العقل لا يستسيغها لكن هكا قريتها سابقا. اش يصير ساعات فك الفواياج استرال كي قلنا يخرجك الجسد هذاك الانرجيتيك يبقى مربوط بجسد الوطني اللي هو اللحم لو كور هذا يبقى مربوط قلنا بخيط فضي. كي نقول لك خيط فضي لو فيل ارجنتي هو كلمات ارضيه باش تتخيل، خاطر فك الديمونسيون هذيك الكلمات نتاع الارض ما عادش عندها معنى. حوايج تتحس سو دوتر معناها سونساسيون، فهمت ولا؟ المهم يقولوا ساعات فك سبيريتيزم ساعات كي تبدا لام فابل الشون فيبراتوار نتاعها طايح مكبوب سعده كيما نقول ولا مهمومه ولا جو سي با بور ياركو، فهمت؟ اون بوسيبيليتي. يقولوا يرقد هاك البشر هذاك ويمشي يعمل فواياج استرال، ساعات يسخون با كونت خاطر تصير الناس كلها ساعات تبدا انت تعمل هاك الفواياج استرال في عالمك اخر هكا شو نقولوا ما تفززش الراقد بسرعه، لانك وقت اللي معناها تفزوا تبقى ماركين في الجسد كي يبدا يراقد واحد تفز يعمل هكا خضه هيك، هذيك الخضه وانت تصور لو كور استرال في ديمونسيون اخرى وفجاه بوم دخلته بعنفك الجسد باش يتخض، تفهم فيه ولا؟ الخضه لكن الواجد كي نجيو للحياه لام لا كونسونس كي تدخل في الجسد دو بيبي او مومون دو لا نيسونس نجيو نبكيو. علاش نبكيو؟ مش من الوجاع ولا خاطر جايين اونيتي دون ان موند مايور ديمونسيون سيليست، تسمع فيه ولا؟ كول فجأة دخلنا الجسد عالم المادة، حقد غبينة حروب مجاعات، فهمت؟ نرجعوا لموضوعنا. كي قلت لك اللام هذيك لو كور انرجيتيك يصفر فك الاسترال، ساعات ثم دوتخو زام تحوس في الاسترال، لكن هاللي زام هذا سو كون ابل دي زام هما دي زام نسميهم نحن ارواح وفونتوم، لكن في معناها السبيريتيزم هذا هما سي دي زيتر ماتوا ورفزوا الموت نتاعهم او ماتوا وهم لا يعلمون انهم ماتوا. ديكو في عوض ذاك اللام سكون ابل لا كونسيونس تطلع للوردر كوسميك، الليزام هذوما يبقاو محصورين في الارض. علاش نقولوا يرجعوا للديار و يفون بور او جون، وبقد ذاك اللام هذيك تبقى في الارض سنوات لكن السنوات نتاعهم هما فك الديمونسيون باراليل ماهيش كيما وقتك ووقتي. اي بيان بقد ما يقدموا فك الديمونسيون هذيك لام هاك الشون انرجيتيك الفيبراتوار نتاعها يدوفيان دو بلوز اون بلوس نوار اكحل بالحقد ولا تفهم فيه ولا؟ هاك اللام هذيك دوفيان ديمونياك سكون ابل ديمونياك. وشنو هو؟ سي ان شون فيبراتوار بلوز الفي بلو دونس، تفهم فيه ولا؟ هذوما اللي نشوفوهم ساعات نقولوا دي فونتوم ولا دي، فهمت؟ على كل صدق او لا تصدق. المهم يقول لك هاك اللام ديمونياك في الاسترال اذا كان حستك اللام هذيك الي ثابل باش تمشي تعمل لها سيدي خويا ولا اختي، تمشي تدخل لها في الجسد نتاعها، elle veut le squatter. فجأة كي يوفى الفواياج استرال نتاعك اللام اللي مربوطة بالجسد نتاعها كي تجي ترجع لبدنها اي بيان تخيل ثم دو زان في جسد واحد. سي بور سا نسمعوا ساعات المرأة تتكلم صوت راجل ولا راجل صوت امرأة. بعد نحن عندنا التفسير الديني الاكزورسيزم يعملوه المسلم والمسيحي واليهودي والاسمر ولا في كل العالم. بقى هي اكثر منها فيزيون سبيريتيست كي تمشي يبداو اخرج ونقراو عليه القران والاخر اسمه او نون دو جيزو او نون دو نانانا، لكن اللام ديمونياك في الجسد هذاك تفد هي تحب تقول لنا بوتان فينالمون جي تروفي ان كور بور اكزيستي، تفهم فيه ولا؟ لكن نحن باسم القران او نون دي جيزو وفونجيل فهمتوا موسى وكل يفد لنا يخرج سكون ابل هذا ليكزورسيزم. تبقى سي اون ايدي مجرد فكره، تصدقش اش نحكي لك.
على كل نتمنى نكون حكيت لك شنو سي كوا لو فواياج استرال. سي اون اكسبانسيون دو لا كونسيونس. في ديمونسيون هذه اللي نعرفوها اسمها الاسترال، فما ديمونسيون الاكبر هي اسمها لا كوسميك. على كل نحن on peut monter le champ vibratoire avec la respiration كما قلت لك، ولا dans le silence, le calme. Il faut t'arriver à calmer les 5 voix dans la tête. تدخل في مرحلة صمت مطبق، ce qu'on appelle la conscience pure. هذاك لو شون لو بلوز الفي، لو تو دو فيبراتوار لو بلوز الفي دو لوم، هذاك اللي يسمح له يمشي فواياجات حتى ويكون ساحي. مرة أخرى نحكيو سي كوا هذوما لي ريف لوسيد، فهمت؟ تخرج لا كونسيونس، tu peux l'envoyer se balader ailleurs. يومكم جميل وصحة قاوتك. بالله قبل ما نعلق يكثر خيرك اللي خديت من وقتك وسمعتني. يهديك، عايش خويا وعايش اختي، ما عادش نحبك توجع لي راسي. عايش خويا. كاتب لي هل انت تعتبر نفسك ذكي وبقيه المسلمين بهايم؟ لاني مسلم ولاني ملحد ولاني هم على راسك. انسان مواطن بسيط يحب يعمل جو، عنده افكار يحب يحكيهم. ما يعجبكش الهش طومبي خويا، ما طلبت منك شيء او اختي، مش على روحك. ما ترخصش روحك وتجي ترمي بهامتك عليا، يرحم بوك. عايش خلينا توانسه بعضنا. ما عجبكش هضرتي، عندي ناس 4 كعبتين وكعبه نحكي معاهم، عاملين جو مع بعضنا. تكومبخون؟ نحبوا نطوروا في انفسنا. واذا كان سالتني هل انت هش ذكي ولا نعم خويا، ذكي على الاخر. ذكي لاني مدرك اني انسان جاهل وبسيط، فقط نحب نتعلم كل يوم حكايه جديده، ونفرح شكون يعلمني حكايه ويوريني كتاب ويوريني فكره يطور فيا. تمت لا ذكي لاني مدرك جهلي. هاي يومكم جميل.